أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله عما يشركون. الحمد لله رب العالمين. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم. رب اغفر وتب علي إنك أنت التواب الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا عليك توكلنا يا أرحم الراحمين. اللہ تعالیٰ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے روزانہ ان کلمات کو کثرت سے پڑھیں. اللہ رب العزت راضی ہوگا اور خوش ہوگا انشاءاللہ.